البطة الذكية كتابة رمز مكاوي رسم در البرج الأسد هو ملك الغابة ونعرف ذلك كلنا ولكن من هو الملك في مزرعة قريتنا؟ اختلفت حيوانات المزرعة وطيورها حول من يكون ملك المزرعة فراح كل واحد منها يقول إنه هو الأفضل بينها وهو الأحق بأن يكون ملك المزرعة وقف الحمار ونهق نهيقا منكرا وقال أنا ملك المزرعة فأنا القادر على تلبية حاجاتكم ونقلب ضائعكم وحملكم على ظهري في دروب القرية الضيقة من دون أن أشعر بالتعب أو أحس بالملل ضحكت البقرة وخارت خوارا مزعجا وقالت أنا ملكة المزرعة فأنا أعطي الحليب لأبناء القرية جميعهم فيتغذون ويكبرون ويصنعون منه كل ما يشاءون عندما سمع الكلب كلام الحمار والبقرة نبح نباحه المرعبة وقال أنا ملك المزرعة فأنا أحميها من الحيوانات المفترسة وأنا أرافق قطيع الغنم إلى المرعى أصونه وأحرصه وهنا صاح الديك بأعلى صوته كيكو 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 فأنا أوقذكم من نومكم وأنا أنبهكم إلى أعمالكم انظروا كيف أستطيع أن أطير عاليا وأخذ يطير صعودا ونزولا ويقول أنا ملك المزرعة أنا ملك المزرعة وفي النهاية قررت الحيوانات أن تجري سباقا فيما بينها والفائز فيه يتوج ملكا على مزرعة القرية وهكذا أخذت الحيوانات تتدرب استعدادا ليوم السباق إلا البطة بطوطة التي لم تفكر بالاستعداد للسباق لأنها كانت تعرف تماما أنها لن تفوز في سباق يجري بين الحيوانات بعد أن انتهت الاستعدادات راحت الحيوانات تفكر في المكان الذي سيجري فيه السباق دعونا نسأل البطة بطوطة لعلها تجد لنا مكانا نتسابق فيه وهي بالتالي لا يمكن لها أن تكون فائزة في السباق لأنها بطيئة قال الكلب عدوني بالموافقة على ما أقول فأنا سأضع لكم خطة السير وأنا سأحدد مكان الانطلاق ومكان الوصول قالت بطوطة وفق الجميع وراحت البطة بطوطة تضع العلمات والإشارات وتحدد طريق مرور المتسابقين الذي سيكون عبر بركة الماء في ساحة القرية وهكذا حانت ساعة الانطلاق وبدأ السباق وأسرع كل واحد يحاول الوصول قبل الآخر سقط الحمار في البركة وأيضا سقطت البقرة وتبعها الكلب أما الديكو فراح يرفرف بجناحيه نصفه غارق في الماء ونصفه الآخر فوق الماء لكن البطة بطوطة أخذت تسبح في البركة بهدوء وعظمة حتى اشتازت الطرق كلها ووصلت إلى نقطة النهاية وهناك راحت الحيوانات تصفق لها وتحييها وترحب بها وهكذا على الرغم من أن البطة بطوطة لم تكن الأكبر ولا الأسرع ولا الأفضل في المزرع فقد كانت بالتأكيد الأكثر ذكاء أصبحت البطة بطوطة ملكة المزرعة وها هي تتجول في المزرعة بخطوات بطيئة هادئة رافعة رأسها وفخورة بنفسها اشتركوا في القناة لا Multifor لا اشتركوا في القناة